لما ناخذ صورة للأرض من قمر صناعي وبمساعدة البرامج راح نشوف أن الأرض عبارة عن مجموعة من الألوان. اللون الأزرق يمثل الماء مثل البحار والمحيطات والخلجان، أما اللون الأخضر الغامق هذا يمثل الغابات، والغابات هذه تتميز بكثرة الأمطار، فنسمي هذه الغابات بالغابات المطيرة. أما الأخضر الفاتح هذه غابات وأراضي عشبية. واللون البني، اللون البني هذا يمثل أراضي صحراوية، واللون الأبيض يمثل الجليد. لماذا تبدو النباتات خضراء اللون؟ النباتات ما عندها دم، لكن عندها صبغة. الصبغة هذه اللي هي مادة ملونة، هذه الصبغة خضراء تقدر تتخيلها كأنها دم النبات. هذه المادة اللي أنا أشبهها بدم النبات اسمها الكلوروفيل. كلوروس باليوناني يعني أخضر، والمقطع فيل يعني ورقة، فالمادة الخضراء الموجودة في الورقة هذا معنات كلمة كلوروفيل، ونقدر نسميها يخضور. فإذا هي تبدو خضراء اللون بسبب وجود مادة اسمها الكلوروفيل أو اليخضور. ما هي وظيفة الكلوروفيل؟ الكلوروفيل اللي هي المادة الخضراء هذه أنا أشبهها مثل الخلايا الضوئية أو الخلايا الشمسية. الخلايا الشمسية هي تمتص الضوء، ضوء الشمس، لأن ضوء الشمس فيه طاقة، هذه الطاقة الضوئية راح تستخدمها في صنع الغذاء، فذا الكلوروفيل يساعد النبات في اقتناص الضوء. لازم تعرف أن مصدر الطاقة في طعامنا، طعام الحيوان، آتي من الشمس، لكن النبات تستخدم هذه الطاقة في تصنيع الغذاء. وببساطة احنا ناخذ غذاء هذا النبات، فهي عبارة عن سلسلة اسمها السلسلة الغذائية. الطاقة الضوئية يقتنصها النبات عن طريق الكلوروفيل، والنبات يحولها لغذاء. الحيوان يروح ياكل هذا النبات إذا كان هذا الحيوان عشبي، وفي حيوانات آكلات اللحوم تتغذى على حيوانات ثانية، فإذن هي عبارة عن سلسلة غذائية. فإذا نلاحظ أن الطاقة في البداية عند الشمس، بعدين النبات خذاها، بعدين الحيوان العشبي، بعدين آكلات اللحوم إذا لقت حيوان عشبي وتغذت عليه أو كلته. الحين النباتات اتفقنا أن هي تقتنص الضوء وتحول الطاقة الضوئية إلى غذاء تستفيد منه، وكل كائن حي يتغذى لازم يطلع فضلات. الفضلات اللي تطلعها النباتات هي عبارة عن أكسجين، فإذن في أكسجين قاعد يطلع من النباتات من خلال فتحات معينة موجودة أسفل الورقة، والأكسجين يمثل فضلات النباتات اللي إحنا نعتمد عليها، اللي إحنا نتنفسها. وكل الكائنات الحية تحتاج إلى أكسجين عشان تتنفسه، عشان تعيش، بما فيهم النبات نفسه اللي يطلع أكسجين. فالأكسجين اللي يطلع من النبات نعم إحنا نتنفسه ونعتمد عليه، صحيح هو فضلات النبات، لكن أيضا النبات بصورة معينة ياخذ هذا الأكسجين ويكسر في الغذاء اللي صنعه. فنستنتج من هذا مو بس إحنا نتنفس فضلات النبات اللي هي الأكسجين، أيضا النبات يسترجع فضلاته ويستغل فضلاته كالأكسجين في تكسير طعامه طريقة معينة راح تعرفها بعدين. مما يتركب النبات. النبات كائن حي، أجزاء الكائن الحي نسميها أعضاء، فخلونا نستعرض أعضاء النبات. أول عضو من أعضاء النبات اللي هي الأوراق، وفي عندنا الساق، والأشياء اللي موجودة في التربة واللي تمتص الماء والمعادن نسميها جذور. فإذن الأعضاء الأساسية للنباتات هي الأوراق والسيقان والجذور. لكن إذا كانت النباتات هذه نباتات زهرية راح يكون عندها عضو إضافي، عضو تكاثري نسميه الزهرة، فإذن هذا العضو هو الزهرة. ومو كل النباتات عندها أزهار، النباتات الزهرية فقط هي اللي عندها أزهار، وهذا عضو تكاثري يعني يساعد الكائن الحي اللي هو النبات في عملية التكاثر وزيادة في النسل.
ما هي وظيفة كل عضو من هذه الأعضاء؟ أول شيء خلونا نبتدي من فوق، من الأوراق. الأوراق هي مصانع الغذاء في النبات، لأن هي اللي فيها الكلوروفيل اللي هو اليخضور، وهذا يساعد في امتصاص الطاقة من الشمس، من ضوء الشمس، وتستخدمها في الغذاء، فإذن هي المصانع. أما السيقان هذه تحمل الأوراق للأعلى، فهي تساعدها في التعرض لضوء الشمس، وأيضا تحمل الأزهار اللي هو عضو التكاثر، فلما تحمل هذه الأزهار للأعلى فتساعدها في نشر حبوب اللقاح، وحبوب اللقاح هي أجسام مسؤولة عن عملية التكاثر. والسيقان لها وظيفة إضافية أيضا، هي تقوم بتوصيل الماء والغذاء إلى أعضاء النبات. فلاحظ أن الجذور تمتص الماء والمعادن، والسيقان توصل الماء والمعادن للأعلى إلى الأوراق وإلى الأزهار. الجذور مو بس وظيفتها أن هي توصل أو تمتص الماء والمعادن، أيضا لها وظيفة ثانية أن هي تثبت النبات في التربة. فإذا لها وظيفتين أساسيتين، تثبت النباتات في التربة وتمتص الماء والأملاح. في أيضا لها وظائف أخرى لكن راح نستعرضها بعدين. الأزهار هذه أعضاء تكاثر راح تنتج لي البذور، والبذور هذه عبارة عن أجنة، يعني مثل تركيب في جنين، ولما تغرس هذه البذور في التربة راح تعطينا نبات من نفس النوع. انظر إلى الخريطة واشرح لماذا تظهر بعض أجزاء الخريطة بلون أخضر غامق بينما تظهر أجزاء أخرى بلون أخضر فاتح. اللون الأخضر الغامق يشير إلى الغابات الكثيفة والغابات المطيرة، أما الأخضر الفاتح هذا يشير إلى أنواع أخرى من المناطق النباتية مثل الأراضي العشبية. فإذا أي أخضر فاتح هو عبارة عن أراضي عشبية. فإذا الأراضي اللي لونها أخضر فاتح تمثل مناطق عشبية أو غابات. الغابات هذه ليست كثيفة، توجد نباتات قليلة للغاية في الأجزاء البنية من الخريطة. وضح الأسباب المحتملة لذلك. الأجزاء البنية هذه تمثل صحاري جافة، فهي مناطق صحراوية أو شبه صحراوية، ولأن الماء هنا قليل ويتبخر بسرعة، لأن تركيبة التربة تختلف عن تركيبة التربة في الغابات، فالماء راح يتبخر بسرعة، فلا تعتبر مكان خصب لنمو النباتات. حدد المكان الذي تعيش فيه على الخريطة. ألف، ماذا تخبرك الخريطة عن النباتات التي تغطي الجزء الذي تعيش فيه؟ باء، هل تتفق مع المعلومات الظاهرة على الخريطة بشأن الجزء الذي تعيش فيه من العالم؟ وضح إجابتك. بالنسبة لي المكان اللي أنا أعيش فيه هو الكويت، لكن بالنسبة لك عمان راح تحددها على الخريطة. أنا تحديدي مو دقيق لأن هذه الخريطة مو دقيقة، يمكن شوية ماخذ من الإمارات أو شوية ماخذ من السعودية، لأن هذه الخريطة مو دقيقة. بالنسبة حق سؤال ألف، المقصود من هذا السؤال إذا كانت المنطقة اللي تعيش فيها محددة باللون الأخضر الغامق فهذه غابات كثيفة، أما إذا كانت في الأخضر الفاتح فهي غابات وأراضي عشبية، وإذا كانت منطقة بنية فهني مناطق جافة صحراوية والنباتات اللي فيها نباتات صحراوية أو فيها ندرة النباتات. بالنسبة حق سؤال باء، هل تتفق مع المعلومات الظاهرة على الخريطة بشأن الجزء الذي تعيش فيه؟ بالنسبة لي أنا أعيش في منطقة بنية صحراوية جافة، وبالتالي النباتات قليلة في هذه المنطقة القاحلة الجافة اللي هي الكويت. لا يمكن أن يعيش الحيوان إلا على كوكب الأرض لوجود النباتات على الأرض. لماذا؟ ما يقدر يعيش الحيوان إلا على الأرض لعدة أسباب. أول سبب أن النبات يقتنص ضوء الشمس ويحوله إلى غذاء. هذا الغذاء تستفيد من الحيوانات، وأيضا النبات يطلع فضلات اللي هي الأكسجين. الفضلات هذه راح تفيد الحيوانات، ما في حيوان يقدر يعيش من غير أكسجين. وأيضا النبات يوفر مأوى لبعض الحيوانات مثل الطيور لما تختبئ في جذوع الأشجار. لماذا تتفرع الجذور في التربة؟ اتفقنا أن الجذر مو بس وظيفته امتصاص الماء والمعادن، أيضا وظيفته تثبيت النبات في التربة. فإذا أول وظيفة تثبيت النبات،
ثاني وظيفة امتصاص الماء والأملاح. وثالث وظيفة اللي هو تخزين الغذاء مثل البطاطا الحلوة، وهذا مو موجود في المنهج عندك، اللي هو خاصية الثالثة تخزين الغذاء. فإذن الخواص الأساسية اللي هي تثبيت النبات في التربة وامتصاص الماء والأملاح. كل ما تفرعت الجذور في التربة أكثر، كل ما قوة التثبيت زادت وزاد امتصاص الماء والأملاح. لماذا الكثير من الأوراق عريضة للغاية ورقيقة؟ عريضة لزيادة سطح امتصاص ضوء الشمس، ورقيقة عشان ينفذ هذا الضوء إلى داخل أنسجة الورقة، إلى أماكن تصنيع الغذاء.